الو. السلام عليكم، oui سي مهدي، بخير؟ الو، oui، شنو؟ كتسمعني؟ كتسمعوني؟ مزيانه، كنسمعوك. شوف، انا ما بغيتش نهضر معها في ال live لان انا قررت باش عمري ما باقي نعاود نهضر معها في حياتي، ولكن باغي ندوز un petit message. وهذا الشيء راه الحماق، هذا الشيء راه عيب وعار. والسيدة اليوم كانت في الحبس وكتخرج، واليوم نيت كدير تخرج في شوف تي في. شنو المشكل؟ شنو المشكل اللي عندك؟ ولادها راه حمقات ولادها. واخا، انا غادي نسولك، انا غنسولك المهدي، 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 انا غادي نسولك دابا. انت كيف ما قلتي، انت ما بغيتيش تهضر معايا، انت بغيتي توصل ال message. اسمعني، انا دابا اسمعني اسمعني اسمعني، دابا نسولك انت ملي دابا انت كتلومها علاش هي كتهضر. الله يجازيك بخير. كم لا، بلاتي نسولك انا السؤال. انت ملي كتهضر دابا، انت كتهضر كيف تسمع جوج الناس en même temps؟ واخا، اسمعني اسمعني، انت بعدا انت دابا كتهضر بمنطق ان هي حشومه وعيب انها تهضر ولادها، وانت اسمح لي. نسولك، واش دابا انا دايز، واش دايز en live ولا ما دايزش en live؟ نعم، انت راك عيطتي في ال live. لا، عيطتي في ال live، في ال live دابا انت. واخا، très bien، عافاك نكمل le message ديالي. غير تكمل ال message ديالك واسمعني بعدا. العقل السوي، العقل السوي.